هاد الايامات انتشر واحد الجدل واسع ما بين عرب وامازيغ المغرب، ومن هنا ان شاء الله غادي نناقشوا هذا الموضوع وغادي نجاوبوا على مجموعه من الاسئله. اولا، اشنو هما ابرز اسباب ديال هذا الخلاف؟ وفي الاخير غادي نشوفوا بعض الحلول المناسبه لهذا الخلاف هذا. ودابا معنا خويا مصطفى اللي غادي نناقشوا مع هذا الموضوع هذا وغادي يجاوب لنا على مجموعه من الاسئله ان شاء الله. اولا بسم الله الرحمن الرحيم. تنشكرك اخويا المدني على هذه الاستضافه هذه. من ابرز اسباب هذا الخلاف هذا اللي كنشوفوه حنايا هو الحكم عن بعد. فمثلا كتلقى واحد السيد عايش مع الامازيغ، مثلا كبر مع الامازيغ، ما عمره مشى عاشر العرب. فمثلا تتلقاه تيسمع عليهم ولاو تيحكم عليهم، تيقول الامازيغ راه خايبين، فهمتيني. والعكس صحيح، واحد السيد عربي عاش مع العرب، ما عمره خرج مع التعاشر مع الامازيغ، وتيحكم عليهم بواحد الحكم اللي هو خايب، مثلا تيقول هما خايبين، فهمتيني. ثانيا اللغه تتشكل واحد تتشكل هي واحد السبب اللي رئيسي في هذا الخلاف هذا. فمثلا تلقى واحد السيد تيهضر بالعربيه، مثلا تسمع شي وحدين تيهضروا بالشلحه، مثلا تيكونوا جوج تيكونوا معاه تيهضروا بالشلحه، ما تيحملش يهضروا قدامه بالامازيغيه. والعكس صحيح، تلقى واحد جوج تيهضروا بالعربيه وتلقاو بيناتهم واحد امازيغي، ما تيحملش هو ديك اللحظه فاش تيهضروا، وهذا الشيء اللي تيشكل العنصريه بين الامازيغ والعرب. ودابا معنا خويا عبد السلام اللي حتى هو يدوي لنا على هذا الموضوع هذا، غيناقش معنا هذا الموضوع هذا، يعطينا الفكره ديالو على هذا البلان هذا. مرحبا بك. السلام عليكم الاخوان. المهم كنشكروا السي مدني على هذه الاستضافه ديالو. المهم كاين الاعلام اللي كيشكل واحد النسبه كبيره في هذا الخلاف. من خلال منصات التواصل الاجتماعي كتلقى مثلا واحد من العرب ولا الامازيغ ديال المغرب كينشر واحد الفيديو ولا واحد المنشور ولا واحد البوست ترول كما كان كيستهزئ به اذا سواء العرب اذا سواء الامازيغ، فهمتي. كيستهزئ بهم. حنا بالدور ديالنا اللي كنروجوا لديك الفكره. كيفاش انا مثلا سي مدني امازيغي ولا عربي كما كان النوع ديالو كيستهزئ بالعرب. مثلا انا جيت كعربي درت لي اغضبني في مواقع التواصل الاجتماعي، درت لي اغضبني وجيت علقت ليه. ان فوا انا كندير ليه ديك اغضبني وعلقت ليه، هذاك المنشور كيطلع للناس اخرين، فهمتي. ملي كيطلع هذاك المنشور ناس اخرين كتنتشر الفكره. مثلا داك السيد ما غادي يديرها فيه حتى واحد، حنا كنروجوا ليه وكيضرب داك الفيديو ولا داك المنشور ديالو مجموعه ديال المشاهدات اللي كتروج هذه العنصريه اللي كاين ما بين العرب والامازيغ. وثانيا كاينه كره القدم. انا واخا ما عنديش مع مجال كره القدم، ولكن هي كتشكل واحد النسبه كبيره في هذا المشاحنات اللي كتكون ما بين كتسبب في هذا بين هذه المشاحنات والخلاف بين العرب والامازيغ. بحال مثلا حنا في المغرب كتلقى واحد كيشجع واحد الفرقه، وواحد كيشجع واحد الفرقه. المهم فئه كتشجع فرقه وفئه كتشجع فرقه اخرى وما كيتحملوش بيناتهم. ودابا غادي نشوفوا النقاط المشتركه بيناتهم. من بين النقاط المشتركه بين الامازيغ والعرب المغربي اللي هي وحده الدين. اول حاجه حنا راه عندنا وحده الدين اللي هو دين الاسلام، فاحنا راه مسلمين. وثانيا كاينه الوحده الجغرافيه، احنا راه كنتميو لواحد الجغرافيه مشتركه. وكاين كذلك التاريخ العريق بين العرب وامازيغ المغرب في مواجهه الاستعمار. وكذلك كاين جريب ديال المعاملات في المغرب اللي كيتكون من طرفين اللي هما العرب والامازيغ، اللي حيت ما يمكنش تلقى عرب بوحدهم كيتعاملوا بيناتهم وامازيغ بوحدهم. ضروري كاين واحد الاختلاط بيناتهم سواء في المعاملات التجاريه. وكذلك مجموعه من المعاملات الاجتماعيه اللي ما يمكنش نحصرهم في معامله ولا جوج ولا ثلاثه، حيت اي حاجه كتطرا بين الطرفين كتسمى اجتماعيه. وفي الختام غادي نذكروا بعض الحلول مع الاخ مصطفى. من بين الحلول اخويا المدني الدين الاسلامي. فالدين الاسلامي يدعو الى التعايش والتراحم بين الشعوب مهما كان اختلافهم، سواء الاختلاف العرقي او الديني. لقوله سبحانه وتعالى بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ولقوله صلى الله عليه وسلم لا فرق بين عربي ولا عجمي ولا أبيض ولا أسود إلا بالتقوى. وكما ذكرنا سابقا الاسباب ديال هذا الخلاف كاين الاعلان كرة القدم، وحنا دابا غادي نحاولوا نعطيو بعض الحلول اللي يمكن لنا نواجهوا بها هذا الافات كما تيقولوا باللغه العربيه الفصحى. المهم بالنسبه لكرة القدم حنا كشعب مغربي خصنا ننويو الوعي ديالنا والفكر ديالنا، فهمتي؟ ما بقاوش محصورين داخل الصندوق كما كيقول ياك. ما تبقاش تكون متعصب. دابا سي المدني كيشجع واحد الفرقه، انا كنشجع واحد الفرقه، كاين مشكل. علاش انا غادي نجي ونضرب المدني ونقول ليه حكا علاش الفرقه ديالك ربحات وحنا ديالنا خسرات؟ راه عادي، ماشي شي حاجه اللي هي كتمس بالكرامه ديال الانسان. الانسان خصو السي مدني ملي كان ينتقد شي حاجه اللي كتمس بالكرامه ديالو، فهمتي؟ ماشي حاجه تكون لا علاقه، فهمتي؟ بديهيه، ماشي شي حاجه تكون بعيده. والتحيه للناس ديال كره القدم. حنا راه ما كنواجهوكمش ولا شي حاجه، حنا بغينا نكون غير واحد الطرف يكون محايد بين هذه الامور كامله. وكذلك كاين الاعلان اللي كيروج وكيساهم في هذه الفتنه. مثلا السي المدني جا نشر واحد البوست ولا منشور ميمز اي حاجه كان نشرها مثلا على مواقع التواصل الاجتماعي سواء انستغرام يوتيوب فيسبوك، كيستهزئ بها ولا كيدير واحد السخريه للامازيغ ولا العرب كما كانوا. حنا جينا واحد النقطه تكون محايده، ما مع هادو ما مع هادو. حنا بالدور ديالنا بالدور ديالنا ما خصناش نتبعوا داك المحتوى، ما خصناش نرياكتيو ليه. مثلا انا هذاك البوست ما عجبنيش ما نرياكتيش ليه، ما نديش ليه اغضباني ولا احزنني ولا شي حاجه، ولا نبارطاجي ان فوا كتبارطاجي ولا تعلق ليه ولا تكثر ليه في التعليق، راه داك المنشور كيتروج بزاف وكيطلع الناس بزاف، وداك الشيء اللي كيروج لنا ديك الفتنه. شكرا لك خويا عبد السلام، وشكرا لك خويا مصطفى. تحياتي. في الاخير راه كنبقاو شعب واحد بحال العرب بحال الامازيغ عندهم التاريخ ديالهم، التاريخ العريق ديالهم، وكذلك العرب عندهم التاريخ العريق ديالهم. والامازيغ والعرب بجوجهم عندهم تاريخ وكيساهموا في كما كيقولوا راه كيساهموا في النمو ديال المغرب. كما كيقولوا راه يد وحده ما كتصفخش. ضروري يتعاونوا التعاون. ما تقولش لي قدام راه خصنا نتعاودوا ونتفقوا. ما تقولش لي العرب هما بوحدهم اللي هازين البلاد ولا الامازيغ بوحدهم اللي هازين البلاد. جوج كيلعبوا واحد الدور مهم في هذا المسكن. كاملين واحد، وكاملين كيجمعنا الدين واحد اللي هو الدين الاسلامي. واخيرا راه العرب فيهم حجروا والامازيغ راه فيهم حجروا. ما يمكنش تحكم على مجموعه من الاشخاص من خلال شخص واحد، فهمتي؟ واحد النسبه ديال 1% ما يمكنش تمثل بها 100%، وراه نسبه اقل من 1% الا جينا في الواقع. صفه فاصله هي الاصفار تحكم عليها بواحد واحد دار معاك شي ستون ماشي هو هذاك، صافي تاخذ عليه نظره طبقها على المجتمع كامل. اذا تيقول لي على هذا الامازيغي يعني في الليست يا مزغوب حنا واحد الحاجه اخرى، راه حنا تنعيشوا مع العرب مثلا في الحي الجامعي، تنعيشوا مع الدراري الله يعمر هذا، وكذلك الدراري شكيف كنعيشوا معاهم ودزنا معاهم في الشومبرات، سواء تيكونوا عرب ولا تيكونوا امازيغ. تيكون هي الشومبر وحداك تيكون فيها دراري عرب وما تتفاهم معاهم، والدراري شي امازيغ حتى هما كذلك يتفاهموا مع داكشي كتلقى غير مواقع التواصل الاجتماعي. مواقع التواصل الاجتماعي وتتكون كما قلنا سابقا تتكون تفاحه وحده كتخسر الصندوق. هذا الشيء اللي كاين. انا مزغوب عيطيني انا كزاونا راه ندخل للتدبير راه بغيت كمان يا. ودابا غادي نسولوا الناس في الشارع على الراي ديالهم، غنسولوا كل واحد يعطينا الراي ديالو في هذه القضيه هذه، ويلا معنا. ودابا معنا اول مشارك. السميه ديال الاسم صلاح الدين اوجين من اوريكا. كنتقدم معكم في هذا سميتها في هذه القضيه هذه اللي كنلقاو واحد الجدل بين عربي وامازيغي اللي هي ما يمكنش اصلا انها تكون،
وبالنسبه للصحف مثلا اللي كيكونوا كيدويو على هذا الشيء راه كيجبدوا الصداع مثلا بحال في فيسبوك انستغرام. هذا الشيء كيكون غير جدل بين جوج، يعني واحد عربي واحد امازيغي كيبغي واحد اللي يجبد الصداع، يعني كتلقى اصلا ما عنده حتى علاقه بهذا الشيء كيجي كيجبد الصداع بيناتهم. اصلا كتلقى مثلا عربي كتلقى عنده اصول امازيغيه، واحد امازيغي غتلقى عنده اصول عربيه، فهمتي؟ واحد من العرب واحد من الامازيغ راه ما يمكنش يكون فرق بيناتهم اصلا، دم واحد عرق واحد ما يمكنش تجيروا شي فرق بين هاد الجوج هادو. المهم بالنسبه لي صراحه انا كشخص زعما تنشوف طرق باش يجي يطرى دابا في السوشيال ميديا والنقاشات اللي تناقشوا الناس. وشفت بلي صراحه في هذا الاخر كاين واحد الجدال على هذه القضيه ديال الامازيغ العرب، وهادشي صراحه تيبان لي واحد الموضوع فارغ وما من حتى شي حاجه، حيت حنا كلنا بحال حنا مغاربه. راه اختلاف اللغات وصافي، حنا كاين الشلح كاين العربي كاين الفرنسي بحال بحال الدين ديالنا نيتي حتى على وصراحه حنا صراحه مغاربه كاملين، يعني ما خص يكون بيناتنا هذا الشيء هذا، ونتعاونوا نشوفوا شي حاجه اللي غتنفعنا. اما ضغطات انت شلح انا مغربي انا شلح وتجيني عادي انني نريح ونهضر بعربيه ونهضر مع نهضر بشلحات تيجيني عادي. وهذا هو النظر ديالي، الانسان يحاول يشوف شي حاجه يهضر في شي حاجه اللي غتنفعه. اما هذا الشيء ما تيستحقش اصلا كاع هذا النقاش اللي وصل دابا في السوشيال ميديا. وصراحه بالنسبه لي انا ما كيبانش ليا زعما شي اختلاف، حيت اصلا انايا كما قلت مزيود في مدينه العيون وكبر في مدينه مراكش هو اللي جاي شلوح. يعني انا اصلا مخلط، فهمتي؟ يعني ما كيبانش ليا داك الاختلاف اللي كاين بين بنادم تيقول لك انا شلاح ولا انا عربي. يعني كنشوف راسي انا مخلط، وخصوصا في الدوله ديال المغرب اللي هي اصل الشلوح لاعبين واحد النسبه كبيره في المغرب. فين ما مشينا زعما البلايص فين ما مشيتي ضروري ما تلقاو واحد النسبه تاع الشلوح. انا كما تنهضر انا شلح، الاصل ديال الوالد ديال مجيت هو زازات وزاكوره، ولكن انا تزايد في جديده وصافي كملت زعما الحياه ديالتي هنا في مراكش وكلاش، ولكن اصلي انني شلح. وصراحه تجيبي له هذا الموضوع اللي هو عادي جدا.